بتبدأ حكايتنا مع البطل سيكا اللي بيكون في مهمة لإبادة الغيلان المنتشرة في المدينة، وبيكون عنده قوة سحرية رهيبة بيستخدمها في القضاء عليهم. لكن الوضع بيخرج عن السيطرة، الغيلان أعدادها رهيبة وانتشرت في المدينة بأكملها. سيكا تعب من مواجهتهم لوحده، ما بقاش عارف يعمل حاجة، المدينة اتدمرت بالكامل. لكن البطل قبل ما يموت بيفعل أقوى وأخطر تعويذة، وهي تعويذة الانتقال للعالم الآخر، وبيقول لنفسه أنا هبدأ من جديد والمرة دي مش هغلط نفس الغلطة. بنروح بعدها للعالم التاني وتحديدا في اراضي عائله لامبروج. بنشوف راجل كبير بيختبر مدى القوه السحريه لطفل صغير، لكن الغريب انه ملوش اي قوه سحريه. المفاجاه ان الطفل ده هو بطلنا سيكا، واتنقل للعالم ده بدون اي طاقه سحريه جديده، لكن مازال عنده قوته الاولى اللي كانت معاه في عالم البشر. بعد كده بنعرف انه يبقى الابن الثالث لعائله لامبروج، ودي عيله مشهوره بالقوه السحريه. اي فرد من العيله دي بيتولد عنده قوه سحريه، لكن العكس بيحصل مع بطلنا سيكا اللي اتولد بدون اي طاقه سحريه. وتاني يوم سيكا بيخرج للغابه عشان يطور من قوته، بيستخدم ورق الشجر وبيحوله لغربان. بعد كده اخوه جراي بيجي وبيسخر منه. سيكا بيقوله توقف عن فعل هذا، انت ليه بتعاملني كده؟ لكن جراي بيقرب منه وعاوز يضربه، لكن فجأة الغربان بتيجي وبتحمي سيكا منه. بعدها اخوهم رفت بيجي وبينقذ جراي من الغربان، وبيستغرب ازاي الغربان ما هجمتش سيكا، وبياخد جراي وبيمشي. بعد كده سيكا بيبعت الغربان بقوته لجمع المعلومات عن العالم الجديد. وبعد عدة سنوات سيكا بيكون عنده 7 سنين، لكنه بيقول ان مفيش اي حد مهتم بوجوده بسبب انه مش ابن شرعي لعائلة لامبروج. بيقول كمان انه اتعلم حاجات كتير من ساعة ما جه هنا، وان المكان يشبه نوعا ما اراضي اوروبا في العالم القديم، لكن الفرق بين العالمين ان الحضارة هنا اكثر ثراء وتقدما. بعد كده سيكا بيكون قاعد بيعمل الورق اللي بيستخدمه في تعويذاته. فجأة في بنت بتخبط عليه وبنعرف ان اسمها ايفا، بتقول له انا لقيت السترة بتاعتك في الغابة. سيكا بياخدها وبيشكرها. فجأة جراي بيجي وبيقول لايفا تروح تشتغل، وبيسخر من سيكا، بيقول له انت ما عندكش قوة سحرية، بس انت محظوظ لانك مش مضطر تدرس وتذاكر زينا وقاعد في البيت على طول، لكن انا هنضم لاكاديمية لدنيا الامبراطورية للسحر. وبيقول لسيكا ان مستحيل هو يدخلها لانه ما عندوش اي قوه سحريه. فجاه ابوه بيجي وبياخده عشان يعلمه السحر، لكن سيكا بيطلب يروح معاهم ووالده بيوافق. بيبدا رفض التدريب وبيفعل قوته، وبالفعل بيقدر يدمر الصخره. بعدها بيجي دور جراي بيفعل قوه النار وبينجح هو كمان. فجاه جراي بيقول لسيكا بما انك موجود وقت التدريب حاول تجرب، وبيسخر منه. لكن الغريب ان سيكا وافق واخد العصا السحريه، وبيقول لنفسه انا اقسمت اني مش هطلب القوه ومش عاوز اظهر قوتي الحقيقيه هنا. فجاه سيكا بيفعل قوه النار الزرقاء وبيدمر الصخره في لمح البصر. رفت وجراي ووالدهم مصدومين من اللي حصل، ازاي قدر يستخدم النار الزرقاء في السن ده؟ فجأة والدهم بيقول ان في بعض الاشخاص اتولدوا بدون قوة سحرية، وطبيعة سحرهم بتكون مختلفة ويقدروا يغيروا لون النار. سيكا بيطلب منه يعلمه السحر، لكن والده بيرفض وبيقول مفيش قصص لسحرة اتولدوا بدون سحر وحققوا نجاح يذكر، عشان كده مفيش فايدة من تعليمك، لكن مش هنخسر حاجة لو علمناك. سيكا بيفرح وبيشكره، لكن جراي بيقول له ما تغترش بنفسك، انت ما عندكش سحر اصلا، واللي حصل ده كان مجرد صدفة مش اكتر. بتعدي الايام وسيكا بيدرس السحر وبيراقبهم وهم بيتدربوا. وبعد عدة اعوام سيكا بيكون عنده 11 سنة. بيقول ايام زمان كان عندي قوة ختم وحوش الاياكاشي وتسخير قوتهم لخدمتي في ارض المعركة. بيحاول يستدعي واحد منهم، بالفعل بيفعل المهارة وبيستدعيه، لكنه بيكتشف ان شكله متغير. وكمان استدعى وحش تاني غير اللي كان عايزه، بيستدعي بنت اسمها يوكي بتجري عليه وبتحضنه. لكن سيكا بيلاحظ ان شكلها بقى اصغر عن عالم البشر. بتقول له ممكن يكون بسبب ان قوتك قليلة عن الاول، او بسبب سنك، او ممكن بسبب تأثير العالم ده علينا. بتقول له بما انك استدعيتني هعمل لك اي حاجة تطلبها. سيكا بيقول لها مش عاوز حد يشوفك خالص. بتتحول لحيوان صغير وبتستخبى في شعره. وتاني يوم جراي بيتخانق مع ايفا بسبب انها وقعت ميه على الارض وعلى هدومه. ايفا بتعتذر له لكن مفيش فايده. بيقول لها انت فاكراني زي ابويا هسامحك على اي حاجه تعمليها؟ وفجاه بيقول لها تعالي الاوضه بتاعتي بالليل. سيكا بيكون سامعهم وبيراقبهم، بيقرب منهم وبيقول لجراي لو عندك مشكله مع ايفا حلها دلوقتي. جراي بيتعصب وبيهجم عليه، لكن سيكا بيصد ضربته بكل سهوله. جراي بيتعصب اكتر وبيسيبه وبيمشي. ايفا بتشكر سيكا على اللي عمله، وبيقول لها مفيش داعي تروحي له اوضته بالليل. بعد كده ايفا بتوريه حيوان مصاب في الغابه وبتطلب منه المساعده. سيكا بيطلب منها تغير وشها وبيفعل تعويذه من العالم الاصلي بتاعه، وبالفعل بينجح في علاج الحيوان من كل الاصابات. ايفا بتقول له انت مميز رغم انهم بيقولوا انك ما عندكش قوه سحريه. فجاه سيكا بيقول لها انت كمان مميزه عشان بتقدري تشوفي حاجات احنا مش شايفينها. ايفا بتستغرب من كلامه وبتقول له مش عارفه انت بتتكلم عن ايه. بيقول لها بلاش تنكري، انا عارف ان عندك قوه معينه. فجاه الصمت بيخيم على المكان، وبعدها ايفا فعلا بتعترف ان عندها قدره رؤيه الارواح، وبتقول له انت اكدت لي فعلا انك مميز لانك قدرت تكشف سري. بتبدا تتكلم عن قوتها وانها بتقدر تشوف الارواح، وبسببهم قدرت تلاقي الستره بتاعته في الغابه، لان الارواح دي بتتجمع حوالين السحر. لكن الغريب انها ما بتقربش منك ابدا، بل على العكس بحيث انهم بيتجنبوك اساسا. سيكا بيقول لها هل تقدر تخلي الارواح دي تنفذ كلامك؟ بتقول له قدرت فعلا اعمل الحركه دي مره واحده، وهي ان صرخت فيهم وقلت لهم يختفوا، وبالفعل اختفوا بعدها. فجاه سيكا بيقول لنفسه انه لقى الشخص المناسب اللي كان بيدور عليه من زمان. بيقول ان ايفا عندها قوه رهيبه وهيستخدمها في ابطال مفعول الهجمات. فجاه سيكا بيستدعي كره من النار وبيقول لايفا تطلب منها تختفي. بتحاول ايفا لكنها بتفشل. بعدها بتصرخ وبالفعل النار بتختفي. سيكا بيقول انها هتبقى رفيقته في العالم
ده خلال رحلته، وبيدربها كل يوم على استخدام قوتها عشان تطورها اكتر وتكون فعالة على الهجمات القوية. بتعدي سنة وبيوصل لسن 12 سنة، وكالعادة مفيش اي حد مهتم من عيلته. بعد كده جراي ورفت بيجوا بيقولوا لسيكا انهم هيساعدوه في التدريب على السحر. فجأة الخدم بيجوا بيقولوا لهم ان في وحش عملاق ظهر قريب من المدينة. بيتصدموا كلهم من الخبر، بيقولوا ان والدهم كان هناك وابعده بسحر النار، لكنه توجه ناحية الغابة وفي طريقه للوصول لهنا. جراي ورفت مش مصدقين اللي بيحصل. سيكا بيقول لهم الوحش وصل خلاص. بالفعل الوحش بيكون وصل للقصر عن طريق الغابة. جراي بيتصدم وبيهرب. رفت بيطلب من الكل يهربوا، لكن سيكا ما بيسمعش كلامه وبيجري ناحية الوحش. بيشوف ايفا واحدة من الخدم قدام الوحش مباشرة، وخلاص الوحش هيقتلهم، لكن سيكا بينقذهم في اخر لحظة. الوحش بيبدأ يطارد سيكا وبيكون على وشك انه يبلعه، والكل مصدوم من المنظر الرهيب. خلاص فقدوا الامل في نجاة سيكا من الوحش، لكن على عكس المتوقع سيكا بيفعل تعويذة سحرية وبيقضي على الوحش بضربة واحدة. كل الموجودين مش مستوعبين اللي حصل، بيقولوا ازاي قدر يهزمه بضربة واحدة. محدش مستوعب قوة سيكا الرهيبة، خصوصا ان ما عندوش اي قوة سحرية. بعد كده بيحيوه على اللي عمله وبيشكروه على انقاذه للمدينة من خطر الوحش العملاق. واخيرا والده بيحتفل معاه وبينبهر من قوته، وبيقول له مستوى الوحش ده عالي جدا، ولو كنت مغامر ماهر كان هيكون صعب عليك تهزمه. اخوه رفت بيقول له سيكا اظهر قوة وشجاعة ملهاش حدود، وكالعادة جراي بيكون غضبان جدا منه. ابوه بيقول له انت ليك مكافأة بسبب انقاذك للقصر، لكن سيكا بيقول له انا عندي طلب. ابوه بيقول له عاوز ايه؟ فجأة سيكا بيقول له عاوز انضم لاكاديمية لودونيا السحرية. جراي بيتصدم من اللي بيقوله، لكن ابوه بيوافق انه يدخل الاكاديمية، بس بشرط انه يجتاز اختبار القبول الاول في الاكاديمية. سيكا بيقول له كمان انا عاوز ايفا مرافقة ليا خلال رحلتي، وابوه بيوافق مرة تانية، لكنه عاوز يتاكد ان ايفا عندها قوة سحرية اصلا. فجأة ايفا بتفعل قوتها وبتطلع كرة نارية قوية جدا، بيتصدموا كلهم من قوتها. بعدها ابوه بيوافق على مرافقتها ليه في الاكاديمية. جراي بيتعصب وبيقول له ازاي هتخليه يروح الاكاديمية؟ عائلة لامبروج لم يسبق لها ان جعلت شقيقين يتبعان نفس المسار. لكن فجأة ابوه بيقول له مين قالك انكم هتتبعوا نفس المسار؟ وبيقول لجراي انت هتدخل الجيش الامبراطوري. جراي بيتجنن وبيتحدى سيكا في نزال بينهم، واللي هيفوز هو اللي هيروح الاكاديمية. ابوهم بيوافق على النزال وبيقول ان المباراة بكرة بعد الظهر وانا هكون الحكم. بعد كده سيكا بيقعد في اوضته وبيجهز للمعركة. يوكي بتظهر وبتتكلم معاه، بتسأله اذا كان هيقتل جراي، لكنه بيقول لها لا. وفجأة في حد بيخبط عليه، بيفتح الباب بيلاقي اخوه رفت بيتكلم معاه وبيدي هدية عيد ميلاده، وهي عبارة عن قلم يستخدمه في الدراسة بدل قلم الريشة اللي معاه. بعدها بيعتذر له على اللي بيحصل معاه منه ومن اخوه جراي، وبيقول له انا فخور بيك وعاوزك تتساهل مع جراي في المعركة، انا عارف انك هتهزمه، ولما توصل الاكاديمية عاوزك تدرس بجد. بعد كده رفت بيمشي وسيكا بيجرب القلم الجديد، لكنه بيحس باحساس غريب جاي من بره. فجأة بيحصل هجوم عليهم من بره. سيكا بيشوف ايه اللي بيحصل، بيلاقي اخو جراي هو السبب. بيقول له يلا نتبارز دلوقتي. سيكا بيقول له انت مش قادر تستنى لحد بكره؟ جراي بيقول له ما تتغرش بنفسك، انت هزمت الوحش بالصدفة، لو هزمتك دلوقتي هتنسحب بكره من المعركة وانا اللي هروح بدالك للاكاديمية. فجأة جراي بيهجم عليه بتعويذة النار المحرقة، لكن سيكا بيصدها وما بتأثرش فيه نهائيا. جراي بيهجم تاني لكن مفيش فايدة، دفاع سيكا قوي جدا حرفيا مفيش حاجة بتأثر فيه. بعدها سيكا بيفعل مهارة السكون، وجراي بيتوقف عن الحركة وبيتثبت مكانه. سيكا بيهجم عليه وبيعذبه. بعد كده جراي بيستسلم وبيفقد الوعي. سيكا بعدها بيفتكر كلام جراي قبل المعركة، وهو ان كل اللي بيحصل معاه مجرد صدفة، لكن سيكا بيقول انه طول الفترة اللي فاتت كان بيحضر وبيستعد لكل ده. بنرجع بالزمن فترة صغيرة وبنعرف ان سيكا استدعى الوحش العملاق نيودو وخلاه يبعد الوحش العملاق اللي سيكا هزمه بعيد عن بيته ويتوجه ناحية القصر، ودي كانت خطة سيكا من البداية. بعد كده بيشيل جراي وبيرجعه البيت، وتاني يوم بنشوف سيكا وهو بيستعد للذهاب للأكاديمية. رفت بيقف معاهم قبل ما يمشوا وبيقول لسيكا ان والده بيشجعه وبيقول لك ابذل كل جهدك هناك. بعد كده بيركبوا العربية وبيمشوا، واثناء ما كانوا ماشيين سيكا بيدي ايفا سلسلة فيها احجار سحرية عشان تكون اقوى، وبيقول لنفسه كل ما ايفا كانت اقوى كل ما كانت مفيدة ليا في رحلتي. فجأة بيشوفوا الأكاديمية من بعيد وخلاص قربوا يوصلوا. بنرجع بعد كده لوالد سيكا اللي بيقول اكيد زمانهم وصلوا الأكاديمية دلوقتي، وفي اللحظة دي بنعرف ان سيكا مش ابن لامبروج اصلا، وبيفتكر لما اخوه جيلبرت جاله من 12 سنة واداله الطفل سيكا وهرب. وبيقول ان جيلبرت اخوه كان متحرر شوية وكان مغامر قوي جدا، لكنه كان على علاقة بالشياطين. لامبروج دلوقتي خايف ان سيكا يكون عنده قوة شيطانية. بعد كده بيقول انه حزين على اللي عمله في جراي وانه بعته للجيش الامبراطوري، لكنه برضه بيقول ان ارسال سيكا للجيش كانت هتكون مخاطرة كبيرة، لان سيكا اما هيكون بطل هيحمي البلاد او هيكون شيطان هيهلك البلاد. وبيقول كمان ان الأكاديمية كانت مكان مناسب لاخوه جيلبرت، عشان كده بعت سيكا للأكاديمية، يمكن تكون مكانه المناسب هو كمان. بنروح بعد كده للأكاديمية وسيكا وايفا بيوصلوا للمكان اللي هيقعدوا فيه، وسيكا بيكون تعبان جدا من السفر. وفي الوقت ده ايفا بتظهر حبها لسيكا لكنه مش بيديها اي اهتمام وما بيكونش عارف هي عايزه ايه اصلا. بعد كده يوكي بتظهر وبتقول له ان ايفا بتحبه، لكنه ما بيكونش مهتم بالحاجات دي لانه جاي هنا عشان مهمه معينه. وتاني يوم بيروحوا لمكان اختبار القبول في الأكاديمية، والمشرفه على الاختبار بتنادي على كل المتقدمين للاختبار. سيكا وايفا بيكونوا اول المتقدمين. اول حاجه بيعرفوا عن نفسهم، والمشرفه بتقول لهم ان الكره السحريه لو نورت باللون الابيض يبقى انت عندك كل العناصر السحريه الاربعه. وسيكا بعدها بيشرح وبيقول ان العالم ده فيه 4 عناصر اساسيه للسحر، وهي النار والرياح والماء والارض، لكن في برضه عنصر الضوء والظل لكنهم مش من العناصر الاساسيه. وبعد كده ايفا بتختبر مدى قوتها السحريه، بنعرف ان عندها عنصر النار والرياح.
بعد كده سيكا بيجرب، لكن المفاجاه ان مفيش اي حاجه بتحصل. المشرفه بتقول له انت اكيد عندك عنصر الضوء او الظل، لان الكره السحريه مش بتتاثر بيهم. سيكا بيقول لها هل ده هياثر على امكانيه دخولي للاكاديميه؟ بتقول له لا، دي مجرد شكليات مش اكتر. لكن في الوقت ده بعض المتقدمين للاختبار بيقولوا ان سيكا هيستخدم سلطته في الدخول ومحدش هيقدر يقول له انت بتعمل ايه. بعد كده في بنت اسمها ايمي وبتيجي عشان تختبر قوتها، لكن المفاجاه ان الكره بتنور باللون الابيض، وده معناه انها بتمتلك كل العناصر الاساسيه للسحر، والكل بيكون مذهول من قوتها. لكن فجاه سيكا بينادى عليها، بتقف وبتبص له. سيكا بيشكرها على اللي عملته، لكنها بتقول له لا يوجد مكان هنا لشخص ليس لديه طاقه سحريه من الاساس، وانا متاكده انك هتستخدم علاقاتك العائليه للدخول. سيكا بيقول لنفسه انا متفاجئ. بيفتكر ايام العالم الحقيقي بتاعه، البنت اللي كانت معاه قبل ما يموت. بيقول شعرها بلون مختلف، لكن انا حاسس ان اعرفها في حياتي السابقه. بعد كده ايمي بتسيبهم وبتمشي. بعد كده بنروح لايفا وسيكا اللي بيأدوا الامتحان الورقي للقبول في الاكاديميه، وبعد الاختبار بتكون ايفا قلقانه جدا انها تكون غلطت في الامتحان، وده لان ما كانش قدامها وقت كتير تستعد فيه للامتحان. ولكن بيقول لها سيكا كل اللي عليكي تعوضي في الامتحان العملي. وبيشوف سيكا ايمي وبيعرف انها بتستخدم السيف، وبيتسأل عن مدى قوتها. وبيروحوا للاختبار العملي واللي بيكون عباره عن هدف لكل عنصر، وبيطلب من الطلاب انهم يصوبوا نحو الهدف بتاعهم ويطلقوا عليه كل ما يملكون من سحر. وبيقول لهم المدرس ان الامتحان قايم على النقاط، يعني كل ما تصيب اهداف اكتر تاخد نقاط اكتر. وبيبتدي الطلاب الامتحان، وبنشوف ان كلهم بيستخدموا عنصر واحد زي النار او الارض او الماء، وبيكون السحر بتاعهم ضعيف جدا وبيحتاج ترنيمه طويله. وبيجي الدور على ايفا واللي بتستهدف اول حاجه هدف النار، وبتطلق سحر قوي جدا من الدرجه المتوسطه ومن غير ترنيم. وبتفاجئ الجميع ومعاهم المدرس من شده قوتها، وبتسال المدرس هل يمكننا الانتقال للهدف الثاني. وبتفاجئ الطلاب اكتر لما بيلاقوها ايضا بتجيد سحر الرياح، وكمان بدرجه من الرتبه المتوسطه. وبيتفاجئ سيكا كمان لانه ما كانش يعرف انها بتستخدم سحر الرياح. وبتكون ايفا خلصت دورها وبتعتذر على تدمير الاهداف، وبتروح لسيكا وبتساله عن رايه، وبيقول لها ان سحر الهواء بتاعها مذهل جدا، وبيسالها اتعلمتيه امتى وفين. بتجاوبه انها كانت بتتدرب مع نفسها عليه، وواحده واحده اتقنته وكانت عامله له مفاجاه. وبيبقى سيكا سعيد جدا انه بيشوف تلاميذه بيتطوروا. وبيجي دور سيكا وبيكون الجميع مستنيين فشله، وبيقولوا يا ترى هيعمل ايه. لكن اول ما سيكا بيخش على الهدف بيستخدم كره اللهب الزرقاء وبيدمره، وكمان نار السحر بتفضل ما بتنطفيش. وبعدين بيتنقل لهدف الارض وبيستخدم سحره وبيدمر هدف الارض من جواه. وبيندهش المدرس وبيساله هو ده سحر ايه، فبيرد سيكا انه سحر احجار، وبيحاول يتوه في الكلام لانه مش هيعرف يشرح لهم سحر الارواح بتاعه. وبعدها بيتنقل لهدف الماء وبيستخدم سحر ماء قوي جدا بيعمل كتل جليديه عملاقه، وبيبقى الجميع مندهش من اللي سيكا عمله. بعدها بيروح سيكا لايفا واللي بتكون سعيده جدا من ادائه، وبتقول له انت سحرك اذهل الجميع، وهي سعيده ان الجميع هيحترموه بعد كده وانها دلوقتي حاسه بالراحه. وبعد نهايه الاختبار بيتكلم المشرف والمشرفه بتوع امتحانات القبول، وبيبقى المشرف لسه مندهش من اللي شافه في الامتحان العملي. وبتساله المشرفه كيف كان اداء الطلاب في الامتحان. بيقول لها ان الطلاب عملوا فوضى كبيره. وبتساله المشرفه هي الفوضى دي اللي تسبب فيها سيكا وخادمته. وبتساله انت عارف مقدار القوه السحريه اللي عندهم؟ بيقول لها لا. فبتقول له المشرفه الخادمه ايفا عندها قدر قليل جدا من الطاقه، بينما لا يمتلك سيكا اي طاقه سحريه. بيستغرب المشرف جدا من اللي بتقوله، ولكن بيقول لها ان كان في شخص كمان قوي جدا وكان يقصد ايمي، واللي بتكون دمرت جميع اهداف العناصر، وبيكون محتمل انها تكون البطله كما تقول الحكايات القديمه. فعندما يتم احياء ملك الشياطين يظهر البطل الاسطوري الذي سيهزم ملك الشياطين. بنيجي اليوم اعلان النتيجه، وبتكون ايفا متوتره وبتقول لسيكا ما تتخلاش عني لو ما نجحتش. ولكن بيتفاجئ سيكا لما بيلاقي نفسه في المرتبه الثالثه، وايفا بتكون في المرتبه الثانيه بينما ايمي في المرتبه الاولى. وبيقول سيكا لنفسه ربما وجدت ما ابحث عنه. وبعد عده ايام جه سيكا وايفا اشعار القبول في الاكاديميه، وبكده بقى سيكا وايفا ملتحقين رسميا في الاكاديميه. وبيروحوا الاكاديميه عشان الاحتفال بالطلاب الجدد. ووقت ما سيكا وايفا كانوا في الطريق لدخول قاعه الاحتفال بيلمح سيكا حاجه غريبه وسط الاشجار، وبيسال ايفا هل يوجد ارواح هنا؟ بتقول له في ارواح ظلام هناك، وبتبقى متفاجئه من وجود عددهم الكبير. وبيتبعوا ارواح الظلام لحد ما بيوصلوا عند دايره سحريه مرسومه على ارض الغابه. بتقول ايفا ان الدايره دي امرها مريب، وبتقول لسيكا هنعمل ايه؟ بيقول لها انها تبع الاكاديميه وما ينفعش نلعب فيها، ولكن بيقول كده علشان يطمن ايفا. وبيقول لها يلا نروح قاعه الحفل، ولكن قبل ما يمشي بيلقي ورق سحر المراقبه عشان يراقب الدايره السحريه. وفي الحفل بتكون ايفا مبسوطه بالحفل والطعام، وبتكون ايمي هي اللي هتلقي خطاب الطلاب الجدد كممثله ليهم. وبتقول للطلاب الجدد انا مش عارفه انتم هنا ليه، لكن عن نفسي انا هنا عشان ابقى الاقوى. لكن بيحس سيكا بقدوم الشياطين. فجاه بيقتحم قاعه الحفل 3 شياطين. بيخاف الطلاب جدا وكتير منهم بيحاول يهرب، ولكن سيكا بيكون بيراقب الوحوش وبيعرف انهم بيدوروا على حاجه. وبيهاجم المشرف وبعض الطلاب على الشياطين، لكن الشياطين اقوياء للغايه. وبيجي الشيطان يهاجم واحده من الطلاب، ولكن قبل ما سيكا يتدخل بتكون ايمي هاجمت الشيطان وانقذت الطالبه. وبتبتدي ايمي تحارب الشياطين، لكن سيكا بيكون ملاحظ ان الشياطين بطيئه جدا كانها بتراقب وبس. فبيستخدم سحر مراقبته وبيبص على الدايره السحريه، وبيلاقي هناك الشيطان المستدعي. فبيقرر يروح هناك، وبيقول لايفا ان ساءت الاوضاع استخدمي سحرك للهروب. وبيختفي قبل ما تساله انت رايح فين. بنروح للغابه، وهنا بنبتدي نشوف عظمه سيكا، واللي بيخش على الشيطان المستدعي وهو بيغني قصيده معلمه هو اللي الفها. بيقول له الشيطان طفل ضعيف زيك بيعمل ايه هنا؟ لو مشيت
ورايا فدي حماقه منك، ازاي طفل بشري ضعيف زيك هيهزمني لوحده؟ بيرد سيكا انا هنا للاستمتاع قليلا. بيستدعي الشيطان شياطين صغيره عشان تهاجم سيكا، لكن سيكا بيقضي عليهم بكل سهوله وبيسيب واحد منهم وبيشل حركته وبينقله بسحره لسجن بعدي. بيتفاجئ الشيطان المستدعي من قوه سيكا وبيقول له خلاص انا هحاربك بنفسي. بيقول له انا جاليوس شيطان المعدن. بيحاول سيكا يهاجمه بهجوم عادي لكن جاليوس بيمنعه بسهوله، وبيكون جاليوس شايف اوراق الارواح بتاعه سيكا فبيهاجمه سيكا تاني، لكن جاليوس بيستخدم سيوفه كدرع فبيهاجم سيكا تاني من فوقه، لكن جاليوس بيمنع الهجوم برضه. وبيقول جاليوس لسيكا هو ده كل اللي عندك؟ بيهاجم جاليوس بهجوم السيف لكنه بيكون بطيء. بيتفادى سيكا السيف بسهوله، ولكن سيكا بيستغرب من ضعف الهجوم، لكن فجاه بيلاقي السيف لف ورجع بسرعه وبيتفادى سيكا بالكاد. وبيقول له جاليوس انا شيطان فبعرف استخدم سحر الانتقال الاني الاسود. بيستخدم جاليوس هجوم النار لكن سيكا بيتفاداه، ولكن سيكا طاير بيجي جاليوس من وراه وبيقطع ايده. وبيقول سيكا لجاليوس هو انت هنا بتدور على ايه؟ بيرد جاليوس عليه تقديرا لقوه الانتقال الاني الغريبه اللي بيملكها سيكا. بيقول له انا هنا ببحث عن البطل. وبيقول له سيكا انت بتصدق القصص الخياليه؟ بيضحك الشيطان وبيقول له القصص دي حقيقيه، وانتم البشر نسيتوا المعركه الاسطوريه اللي كانت بين ملك الشياطين والبطل في سالف العصور، وعشان وقت كتير عدى فانتم البشر حولتوا المعركه لخرافات. وبيقول ان النبوءه ظهرت من 12 سنه والنهارده لقى البطل اخيرا، فتاه ذات شعر احمر تمتلك قوه غير بشريه، وبيكون قصده على ايمي. وبيهاجم جاليوس سيكا بعاصفه السيوف وبيهاجم بقوه لحد ما بيصيب سيكا وبيقطعه نصين. بيقول له الشيطان لما اعتقد اني ساخوض معركه رائعه كهذه مع طفل بشري. بيقول دلوقتي هتعامل مع ايمي، وبيتجه ناحيه قاعه الحفل، لكن قبل ما يمشي من المكان بيتصدم من الصوت اللي جاي من ظهره، صوت سيكا بيغني قصيده. بيلتفت جاليوس وراه وكانت المفاجاه بيشوف سيكا سليم وطاير في السماء. بيقول له سيكا ها ايه رايك في القصيده بتاعتي؟ للاسف انا قتلت معلمي. وده قبل ما جاليوس يقول رايه في القصيده. وبيقول جاليوس انت ازاي لسه عايش؟ بيقول له سيكا انا استخدمت تعويذه بتشيل اي ضرر بتعرض له. بيتعصب جاليوس وبيهاجم بكل قوته، لكن سيكا بيقول له يا لك من ضعيف، انت فاكر نفسك قوي؟ القوي هو من يستطيع التحكم في قوته. بيرد جاليوس ضعيف زيك يعرف ايه عن القوه؟ وبيهاجم سيكا. بيتفادى سيكا الهجوم وبيقفز في السماء وبينزل بهجوم ماء اسطوري على جاليوس، لكن جاليوس بيستخدم الانتقال الاني لتفادي الهجوم. وبيستدعي سيكا وحش الصاعقه اللي بيهاجم جاليوس، ولكن فجاه جاليوس بيختفي وبيجي ورا سيكا وبيطعنه بايده وبيقول له الان قضيت عليك. فبيضحك سيكا وبيقول له الان امسكت بك، وبيستخدم سحر مضاد للمعدن واللي بيضعف جاليوس جدا. وبيقول له جاليوس انا لسه قادر اقضي عليك، وانت اكيد دلوقتي استنزفت طاقتك واوراق الارواح اللي معاك اكيد خلصت. لكن سيكا بيقول له قصدك دول وبيوري له الاف الاوراق اللي معاه. بينصدم جاليوس من اللي شايفه وبيقول له سيكا انا هاكلك لاحد اتباع الضعفاء. وبيستدعي سيكا تنين عظيم اسمه ميزوتشي. بيترعب جاليوس من اللي شايفه، ازاي قدر يستدعي تنين؟ ده حتى ملك الشياطين ما يقدرش يستدعيه. بيندفع التنين نحوه وبياكله في ثانيه واحده، ولكن التنين بيخرج عن السيطره لان سيكا ما زال جسده الصغير يعيق قوته السحريه الكامله. وبيأمر التنين انه يرجع لحد ما التنين بيرجع تاني داخل ختمه. وبيرجع سيكا لقاعه الاحتفال وبيلاقي ايمي هزمت الشياطين، وبيكون سيكا مبسوط ان ايمي هي اللي هتكون العيون عليها، لان اللي قضى عليه في حياته السابقه ان هو اللي كان ظاهر انه الاقوى، فالناس تأمروا عليه عشان يسحقوه، وانه لازم يكون رفيق لايمي عشان يرشدها، وانه حتى لو اضطر انه يقتل ملك الشياطين بنفسه ولكن سيجعل ايمي اقوى. بيمر شهر على دخول سيكا وايفا للاكاديميه، وبنعرف خطه سيكا في حياته الجديده وهي تكوين صداقات مع من هم اقوى وبيستفيد منهم باقصى صوره ممكنه. وبيصف خطته انها ممتازه، والخطه دي هتضمن انه ما يحصلوش زي ما حصل له في حياته السابقه. ولكنه كل ما بيحاول يتكلم مع ايمي بتقول له ما تتكلمش معايا وبتعامله معامله وحشه. ولكن المشكله اصلا سيكا مش عارف ازاي يكون صداقات. وبينما سيكا وايفا ماشيين بيظهر فيهم برميل بيتدلق بيكون في ماده خضراء، لكن سيكا بياخد ايفا وبيتفادى الماده دي. وبيجي المشرف بتاع الامتحان واللي شغال معلم في الاكاديميه واسمه كورديل، وبيعتذر لهم عن اللي حصل وانه كان بينقل البرميل للدور اللي فوق. وبيسالوا سيكا هي ايه الماده الخضراء دي؟ بيقول المدرس انها ماده محفزه بيستخدمها في ابحاثه، وهي عباره عن دم وحش ممزوج باعشاب طبيه، وده سبب ريحتها الكريهه. وبياخد كورديل البرميل وبيمشي، وبينطلق سيكا وايفا لحصه المعلمه كارين. وهناك المعلمه بتقول ان الاكاديميه هتقفل الاسبوع اللي جاي احتفالا بذكرى التاسيس، وانها هتطلب من الطالبتين الاعلى في درجات المساعده عن طريق الذهاب لغابه لودونيا لتقديم قائمه الطلاب الجدد. يعني هتطلب من ايمي وايفا الذهاب، وغابه لودونيا دي هي المكان اللي كان فيه جاليوس الشيطان. فبيقلق سيكا من الموضوع، فبيسال المعلمه ماذا يحدث لو رفضت الطالبه المساعده. بترد المعلمه ان الطالب الثالث هيروح بدلها. فبيطلب سيكا من ايفا انها ترفض الذهاب، فبتقول للمعلمه انها بترفض، وبذلك يكون ايمي وسيكا هما اللي هيأدوا المهمه. وبعد الحصه بيعتذر سيكا لايفا وبيسالها اذا كانت عايزه تروح، فبتقول له انها مش عايزه تروح لان سيكا اكيد عنده سبب انه يمنعها انها تروح. وبيقول لها انه رايح عشان يحمي ايمي عشان عندها اعداء كتير من الاصدقاء. فبتتفهم ايفا الوضع، وتاني يوم بيروح سيكا مع ايمي وبيقابلوا المعلمه اللي بتديلهم القائمه المطلوبه. واثناء طريقهم في الغابه بتسال ايمي انت ايه هدفك من الرحله؟ فبيكذب سيكا عليها وبيقول لها انه عايز يبقى مشهور زيها، وبيتكلم معاها. واثناء ما هما ماشيين بتحس ايمي بصداع، ولكن بتقول انا كويسه، وبيكملوا الطريق. لكنهم بيلمحوا دايره سحريه، واول لما بيقربوا منها بتتفاعل الدايره وبتنقلهم جوه مغاره مليئه بالوحوش اللي بتهاجمهم على الفور. لكن ايمي بتقضي على 3 منهم بكره النار، لكن بيجي وحش كبير من وراها، وقبل ما يهاجمها بيقوم سيكا باستخدام تعويذه الوتد وبيقضي على الوحش.
الوحش. وبتساله ايمي عن نوع التعويذه، بيقول لها ان عيلته لديها تعاويذ مخصصه لا يعرفها احد سوى افراد عائله لامبروج. بيكمل سيكا وايمي ماشيه في المغاره، وبيقول سيكا لازم نلاقي مخرج او نستنى اما يتم انقاذنا. فبترد عليه ايمي ان مستحيل حد يجي لنا هنا، لان معدل بقاء الشخص على قيد الحياه داخل مغاره منخفض للغايه، وانهم اتنقلوا لمكان محدش يعرفه ومحدش هيلاقيهم. بيطلع سيكا من ورقه تعويذتين ضوء عشان يشوفوا كويس، وكمان بيخلي شيكاجامي ارواح المراقبه يكشفوا موقعهم، واثناء ما هم ماشيين بيحسوا بوحوش جايه عليهم. وبالفعل بتيجي مجموعه من الوحوش الاقوياء بعدد كبير. ايمي بتقاتل على قد ما تقدر، لكن عددهم كبير واقوياء، وبيجي وحش من وراها وبيضربها ضربه قويه جدا وبيوقعها على الارض. سيكا بيجري عشان ينقذها وبيقاتل الوحوش لوحده. بعدها ايمي بتفقد الوعي. بيستغل سيكا الموقف وبيطلع احد تابعيه وهو الحريش العملاق، واللي بيكون وحش عظيم بينسف الوحوش. بتصحى ايمي بعد شويه وبتلاقي كل الوحوش تم القضاء عليها وجراحها خفت. فبتقول لسيكا انت بتعرف تستخدم سحر الشفاء كمان، وبيجي لها الصداع تاني. فبيستخدم احد اوراق الارواح وبينقل اي جراح والم من ايمي الى ورق الروح، وبتحس ايمي بتحسن على الفور. وبيكونوا قاعدين جوه حاجز بيمنع اللعنات من المرور، وده لان سيكا شاكك ان ايمي تعرضت للعنه، وبيسالها امتى بدات الاعراض. فبتقول له من بعد معركه حفله الطلاب الجدد، وعشان يتحركوا بيدي لها ورقه بتعمل عمل الحاجز بحيث يحميها من اللعنه اللي عليها. وبتبتدي العلاقه بينهم تتحسن وبيتعرفوا على بعض اكتر. فبنعرف ان ايمي بنت زعيمه نقابه المغامرين وابوها مغامر، وان من شده حبها للقتال الناس حسوها مجنونه وخافوا منها. وبيقول لها سيكا انه ابن غير شرعي، ولذلك لم تتم معاملته على انه من العائله، وكانت ايفا هي الصديقه الوحيده ليه. ولكن بيقول سيكا لنفسه انه في الحقيقه لا يريد ان يتعلق باحد، وانه ما بيديش الثقه كامله لاي حد عشان ما يحصلش فيه زي حياته السابقه. وبيسالها سيكا هي بتحب حاجه غير القتال، فبتقول له لا، وان القتال هو حياتها. ولكن بتقول له انها مسروره انهم اتكلموا، وبتشكره على انقاذها. وبيتحركوا هما الاثنين في المغاره وبيقتلوا الوحوش لحد ما بيوصلوا لغرفه الزعيم. وبتكون ايمي متردده في الدخول، لكن سيكا بيشجعها وبيدخلوا هما الاثنين. لكن الزعيم قوي جدا وبيطلق سم من بقه. بيطلق سيكا المسمار المتفجر في فم الزعيم، وبيطلب من ايمي استخدام كره اللهب عليه. فبتطلق ايمي كره النار وبتفجر المسمار، وفعلا بيقدروا يهزموه. وبتبقى ايمي مبسوطه جدا لانها اول مره تقضي على زعيم. وبيلاقوا في غنائم في المغاره سيف وخاتم، فبتاخد ايمي السيف وبياخد سيكا الخاتم معاه. وبعد كده بيلاقوا المخرج وبيخرجوا من المغاره وبيروحوا للمعلمه، وبيحكوا لها كل حاجه باستثناء تعاويذ سيكا ولعنه ايمي. وبيقول سيكا ان المعلمين لم يكن لديهم اي معرفه عن وجود مغاره اسفل الغابه، ومحدش عارف مين اللي عمل الدوائر السحريه ما عدا سيكا، واللي بيكون اكتشف مين اللي ورا كل الحاجات دي. بنشوف سيكا وهو بيخبط على مكان تواجد المعلم كورديل. بيقول له انا جيت لك علشان ارجع لك الحاجه اللي خدتها منك. وبيساله عن طقوسه، وبيقول له لعلمك ايمي لسه كويسه ولعنتك ما عملتلهاش حاجه، وانت اللي دخلت جاليوس الاكاديميه وخليته يعمل الدايره السحريه، وانت اللي كنت حاطط لنا فخ المغاره. بيقول المعلم هو انت اللي قضيت على جاليوس؟ بيقول له سيكا ايوه انا، ويلا ورينا هيئتك الشيطانيه. لكن كورديل بيكون مجرد عميل بشري تابع للشياطين. وبيجهز كورديل تعويذه وبيقول لسيكا للاسف انت هتموت هنا دلوقتي. وقبل ما يهاجمه بيقول له سيكا انت لعنتك مش مأثره على ايمي، وانما لعنتك مأثره على ورق الارواح. وبيوريه ورقه الروح الملطخه بالماده الخضراء اللي خدها لما الماده كانت هتقع عليهم. وبيقول له سيكا انت خليت لعنتك تستهدف اي حد يتلطخ بدم الشياطين، وعشان كده ايمي تعرضت للعنه بعد ما حاربت الشياطين يوم الاحتفال. وبيستدعي سيكا شيطان وبيدمره مع ورق الارواح وبيلطخ نفسه بالدم. وبكده سيكا بيلعن نفسه وبيستخدم قوته كطارد للعنات فانه ينقل اللعنه من عليه لكورديل. اللعنه بتدمر كورديل وبتموته على الفور. وبيسيبوا سيكا وبيمشي وبيقابل ايفا وبيديها الخاتم اللي خده من المغاره كتعويض ليها. وبتجيلهم ايمي وبيكون الثلاثي كونوا صداقه وبيبتدوا مغامرتهم مع بعض. وبعد مرور سنه بيكون سيكا وايفا وايمي في حفل السنه الجديده. وبيقول لنا سيكا ان العام اللي فات ما هاجمناش اي شياطين ولا اي حدث غير طبيعي، بالرغم انه نشر ورق المراقبه في كل حته في الاكاديميه، ولكن مفيش اي علامات تهديد ظهرت. وبيجي لهم نائب مدير الاكاديميه وبيطلب من ايفا وسيكا انهم يروحوا غرفه المديره. وبيكون سيكا مش مرتاح للموضوع ده وبيقول انه بينتابوا شعور سيء حول الموضوع. بيروح سيكا وايفا لغرفه المديره وبيتفاجئ سيكا اما بيلاقي ان المديره قزمه نصف بشريه. بتقول له انا عايزك تشارك في البطوله العامه لفنون القتال واللي هتكون في العاصمه الامبراطوريه. وبتقول له انت هتشارك مع الطالبه المستجده اللي اسمها مابل. وبتخش مابل الغرفه وبتعرفهم بنفسها. وبتقول المديره ان الاكاديميه ليها مكانين في البطوله، مكان لمابل ومكان لسيكا او ايفا. فبيقرر سيكا انه هيروح هو عشان ما يبقاش في خطوره على ايفا. وبيتقابل ايفا وسيكا وايمي وبتقول ايمي ازاي ما يطلبوش مني الذهاب. وبتساله هو انت هتروح يا سيكا؟ فبيقول لها لان في حاجه عايز اعرف تفاصيل عنها. وبنعرف انه شاكك في حاجه في مابل. وبنعرف ان قبل كده الاكاديميه ما كانتش بتشارك في البطوله لان البطوله ما كانش فيها استخدام سحر، ولكن القواعد اتغيرت وعشان كده دي هتبقى اول سنه تشارك فيها الاكاديميه في البطوله. وبتسالهم ايما هم ليه ما اختاروش الطلاب الاكبر سنا. فبيقول لها سيكا عشان هم مشغولين بابحاث خاصه. وبتقول ايمي ان كان نفسها تشارك عشان تكسب الجائزه الماليه الكبيره المقدمه للفائز بالبطوله. وبتقول له ايمي خلي بالك لان في مقاتلين مجانين هيحاولوا يقتلوا
الخصم بتاعهم على طول وبدون تفكير. بيقول سيكا لنفسه انا كده لازم اكون واحد من المجانين اللي بيخلصوا القتال اول لما يبتدي ولكن بدون قتل. وبيتمشى الثلاثي في حديقه الاكاديميه، وبتكون ايمي بتسالهم مين مابل ديت وليه تم اختيارها اصلا. بتقول انها اكيد نبيله من النبلاء، واكيد هم عايزينها تشارك في البطوله عشان تبقى في سيرتها الذاتيه، وانها اكيد ضعيفه جدا. ولكن مابل بتكون قريبه فبتسمعها، وبتقول مابل ان ايمي هي الشخص الضعيف هنا، وبتقول لايمي ان السبب اللي خلى المديره ما تختارهاش انها ضعيفه. فبتضحك ايمي من كلامها وبتطلب مبارزتها. بتجيب سيفين تدريب، وبتكون ايفا عايزه توقف القتال، ولكن سيكا بيقول لها ما تخافيش هم مش ناويين يأذوا بعض. بيقول لنفسه ان دي فرصه حلوه يعرف فيها قوه مابل. بالفعل بيبدا القتال بينهم، وبتهجم ايمي بكل قوتها، لكن مابل بتشحن سيفها بقوه سحر الظلام وبتصد سيف ايمي، وده بيكون غش للقواعد. وبتكمل ايمي مهاجمه، ولكن مابل بتصد كل الهجمات بالسيف بتاعها، وبعدين بتهاجم مابل وبتكسر سيف ايمي، وبتكون كده انتصرت. وبتقول مابل استمري في جعلهم يفسدونك، وقبل ما تمشي بتقول لها ما كانش المفروض اننا نستخدم سحر في المبارزه دي وانت كده غشيتي. بتقول مابل هو انت فاكره انك كده هتاخدي فرصه تانية؟ ده سبب ضعفك. وبتبص لسيكا وبتقول له انت كمان لو ما اخدتش الموضوع بجديه انسحب من البطوله احسن لك، لان البطوله دي محدش هيخرج منها غير وهو متضرر. فبيقول لها فكر في الموضوع، وبيبقى بياخدها على قد عقلها. وبعدها بتمشي مابل. بيروح سيكا وايفا يطمنوا على ايمي، ولكنها بتقوم وبتقول انا عارفه انا هعمل ايه. وبنروح تاني يوم، وبيكون سيكا ومابل راكبين العربيه المتجهه للعاصمه مكان البطوله، وبيكون معاهم في العربه ايفا وايمي. وهي دي خطه ايمي، انها تشوف مابل وهي بتقاتل لانها بتكره الهزيمه جدا، ولكنها ما بتقولش كده، وانما بتقول انها رايحه عشان تتفرج على العاصمه الملكيه. وبيكون سيكا بيعاني من دوار العربه وبتسخر منه مابل. بتقول مابل جميع من في الاكاديميه اطفال متفائلون. فبيقول لها سيكا ما ده علشان احنا لسه اطفال، ولكن ما بيجادلش معاها كتير، وبيقول لها قد تكونين محقه. بيوصلوا اخيرا للعاصمه، وبيكون سيكا خلاص اتدمر من الدوار، وبيتجهوا ناحيه الحلبه عشان سيكا يراجع الجدول بتاع المباريات. وبيكون هو في اول مباراه، ولو وصل نصف النهائي هيقابل مابل. وبيستأذنهم سيكا وبيروح للفندق عشان يرتاح. وبتذهب ايمي وايفا في الجوله في العاصمه. وبيجي تاني يوم موعد بدايه البطوله. بتكون الحلبه مليانه بالمشاهدين. بتشرح المعلقه القواعد، وبتقول ان لكل مقاتل تميمه بتاخد عنه الضرر، ولكن لو الضرر كبير قوي بتنكسر. وبعدين بتقدم اول 2 مقاتلين، وهم سيكا عبقري عائله لامبروج، وخصمه بيكون من فرقه الكلاب الهائجون واسمه دينيس. بيسخر دينيس من سيكا وبيقول له ههزمك ايها النبيل الضعيف. بيقول سيكا انا مش في حاله كويسه النهارده. فبيرد دينيس وبيقول له انت بتقول اعذار عشان عارف انك هتخسر. فبيقول له سيكا لا انت فهمت غلط، انا هخلص القتال بسرعه. وبيبتدي القتال بينهم. بيهاجم دينيس بالسيف هجمه مباشره، بيتفاداها سيكا في لمح البصر وبيجي وراه، وبيطلق هجمه تلاحم الشمس وبيدمر دينيس وبيرميه بره الحلبه. وبكده سيكا كسب اول مباراه. بتكلمه يوكي بعد المباراه وبتقول له انت ناوي تكسب كام مباراه. بتفكروا انه من السيء جدا انه يظهر للناس قوته، وانه اصبح مهمل في الفتره الاخيره. بيقول لها ما تخافيش كل حاجه مدروسه. بيروح سيكا لايفا وايمي وبيباركوا له على الانتصار. بيقعد عشان يشوف باقي المباريات. بتكون المباراه الثانيه بين حكيم اكاديميه فورد واللي مشهور قوته كساحر ماء، وخصمه من رابطه التجار واسمه كايل، وبيكون شكله مريب ومخيف والمعلومات عنه قليله. اول ما بتبدا المعركه بيستخدم كايل قوه غريبه جدا بتخلي حكيم اكاديميه فورد غير قادر على الحركه. بيقرب منه كايل وبيقتله بدون اي مقاومه. بيندهش سيكا من اللي شافه، وده لان كايل استخدم العين الشريره، وهي اللي كان بيستخدمها ملكو اللعنات عن طريق وضع قوه روحيه في نظراتهم وبيلعنوا من ينظرون لهم. ودي حاجه اول مره يشوفها في العالم ده. وبيعرف انه قاتل محترف بالفطره من اسلوبه. بيقول ان كونه من رابطه التجار دي كذبه، وان وراه حكايه لازم يعرفها. بنروح للجوله الثانيه من البطوله، وبتكون المباراه الثانيه لسيكا. بيكون خصمه هو لابينير واللي بيتحكم في مخلوقات الجولم. بتقول المعلقه ان لابينير فاز فوز ساحق في الجوله الاولى، وبيكون لابينير مجهز جولم صخري مضاد للسحر. بيقول لسيكا انت مالكش اي فرصه في النصر. بيكون متاكد ان سيكا هيخسر، وبتبدا المبارزه بينهم. بيقول لابينير لسيكا استسلم قبل ما يتم القضاء عليك، بس سيكا على الفور بيستخدم سحر استدعاء سريع جدا، وبيستدعي وحش المنجل اللي بيقضي على الجولم في ثواني. بيحسب الجميع ان سيكا هزمه بسحر الهواء. بيروح سيكا وبيضحك للابينير وبيقول له استسلم قبل ما يتم القضاء عليك. فبيستسلم لابينير على الفور، وبكده بيكون سيكا اتاهل للجوله الثالثه. وبيخرج سيكا وبيقول لقد كان ذلك وشيكا. فبتقول له يوكي من ناحيه ايه؟ فبيقول لها ان في البطوله دي الاستدعاء ممنوع، ولو كانوا شافوا وحش المنجل بتاعي كان زماني مستبعد من البطوله دلوقتي. بيروح سيكا لايمي وايفا وبيباركوا له على النصر. بتكون ايفا قلقانه على سيكا جدا، بالذات بعد ما شافت كايل مستخدم العين الشريره. بيقول لها سيكا ما تخافيش. بيقول لنفسه ان البطوله دي بحالها ما هي الا لعبه اطفال، وان قوته تتخطى كل هؤلاء المبتدئين بمراحل. بتقول له ايمي انت قتالك ممل، اول لما القتال بيبتدي بتقضي على خصمك على طول. بتقول له هو انت هتنضم للحرس الملكي لو انتصرت في البطوله؟ فبيقول لها لا، وانه هيرفض ده. بيقول لها هو انت بتتكلمي وكاني هكسب البطوله ليه؟ فبتقول له لان مفيش سبب ممكن يخليك تخسر البطوله. بتبدا معركه الطالبه الجديده مابل، واللي بتكون نجحت في الجوله الاولى بسهوله. بيكون خصمها في الجوله الثانيه دي ساحر ارض قوي واسمه هولو. بيبدا النزال بينهم. بيهاجم هولو بسحر ارض من الرتبه المتوسطه، ولكن مابل بتصده بكل سهوله. فبيكرر هولو هجومه عده مرات ولكن بدون فايده. بيخاف ساحر الارض من مابل واللي بتكون متجهه ناحيته، فبيبتدي يقول ترنيمه سحر ارض
ارض قويه من الرتبه العاليه، ولكن مابل بترميه بخناجر محمله بطاقه غريبه جدا بتكسر كل الحواجز اللي هولو بيعملها. بيقول سيكا انها اكيد بتكسب خناجرها بطاقه من سحر الجاذبيه بتاعتها، واللي بيخلي الخناجر اقوى 10 مرات، ولكن بيكون سيكا متعجب من قوتها وازاي بتحمل طاقتها في الخناجر لحظه ما بتوصل للهدف. بتجري مابل على الساحر وبتكسر العصا السحريه وبتحط سيفها على الساحر، فبيستسلم الساحر، وبكده مابل تاهلت للجوله الثالثه. وبتقول المعلقه لا يمكن لاحد ان يقف في طريق البطله ذات الشعر الاحمر، فبيتعجب سيكا من الموضوع وبيقول لايفا وايمي ليه المعلقه قالت على مابل البطله، فبيقولوا لهم ان اسم مابل هو اسم تاني بطل جه في التاريخ، وانها بتستخدم نفس سلاح البطل ده كمان. وبيقول سيكا لنفسه كده كل حاجه بقت متصله ببعضها. وبنشوف عميل بشري للشياطين وهو بيبعت رساله مع الحمام، وبيجي سيكا من وراه بيقول له انت عميل للشياطين مش كده؟ بيقول له لدي الكثير من الاسئله اليك، زي مثلا ايه محتوى الرساله اللي انت لسه باعتها، ولكن العميل بيقول له بيتهيأ لك، وبيقول له انا لازم امشي دلوقتي. ولكن اول لما بيمشي خطوتين بيرجع تاني بخنجره عشان يطعن سيكا، ولكن سيكا بيلتفت له وبيستخدم تعويذه تقييد النبات اللي بتمسك العميل وبتكتفه. بيقول له العميل انت عرفت ازاي اني شغال مع الشياطين؟ بيرد سيكا انه سمع وهو بيتكلم مع المخبر، فبيقول العميل بس انا اتاكدت ان ما كانش في حد هناك، فبيقول له سيكا ما هو اللي سمعكم ما كانش بشر. بنعرف ان سيكا سمعه بالشيكيجامي بتاعه واللي كان على شكل بومه، وان سيكا نشر شيكيجامي في كل انحاء المدينه. وبيبتدي سيكا يساله بيقول له هتقول انت بعت ايه لجيش الشياطين؟ فبيرد العميل انه مستحيل يقول اي كلمه حتى لو تم تعذيبه. فبيضحك سيكا وبيقول له خلاص نسال روحك بدالك. بيستدعي وحش مرعب اسمه ساتوري، والوحش ده بيعرف يقرا افكار اي شخص، وبيسال سيكا العميل من القائد بتاعك، فما بيردش، لكن ساتوري بيجيب كل الاجابات من العميل. وبنعرف ان قائد العميل هو البارون بوفيس، والقائد بتاعه الدوق الكبير ايض. وبيعرف سيكا كمان منه مكان منطقه الشياطين واللي بتكون في الشمال الشرقي بالقرب من حدود الامبراطوريه. وبيسالوا سيكا ايه اسم البطل اللي انت بتراقبها؟ بيعرف ان الشياطين مفكرين ان مابل هي البطله، وكل المخبرين بيقولوا ان مابل هي البطله فعلا. بيشكروا سيكا على المعلومات وبيقول لساتوري يتخلص منه، وبيقول له يمكنك العوده الان. فبيرجع ساتوري لختمه وبيجيب الحمامه اللي كان العميل باعت معاها الرساله، لكن بيلاقي رساله مكتوبه بلغه غريبه، ولكن على الاقل بيكون سيكا عرف هدف الاكاديميه، وهي انهم يخلوا البطله الزائفه مابل تنتصر ويجذبوا الانتباه ناحيتها، لان الاكاديميه محتاجه تبعد الشياطين عن ايمي لانها البطله الحقيقيه، ومحدش تاني يعرف، لان سيكا بالفعل كان قتل كورديل وشيطان المعدن، وهم بس اللي يعرفوا ان ايمي هي البطله. وبنروح لتاني يوم وبيكون كايل انتصر في مباراته الثانيه بسهوله، وايضا انتصر فارس اسمه ريناس في المباراه الاولى والثانيه، وانسحب خصمه في الجوله الثالثه. والمميز فيه انه بيستخدم سحر الاربع عناصر وده نادر جدا. وبيقابل ريناس سيكا وبيقول له انه بيتطلع لمواجهته في النهائي، وبيدخل سيكا عشان مباراته الثالثه ضد مستحضر الارواح، ولكن سيكا كالعاده بيهزمه في اول 10 ثواني من بدء المباراه. ومابل كمان انتصرت في المباراه الثالثه ليها، وبكده بقى سيكا ومابل هيواجهوا بعض في نصف النهائي. وبتقابل مابل سيكا وبتقول له انه ينسحب من المباراه اللي جايه، فبيقول لها لا، وانها لو عايزه توصل للنهائي عليها هزيمته بعدل وانصاف. بتقول له انت قوي يا سيكا، وعشان كده ممكن ما اقدرش اكبح نفسي واذيك اثناء البطوله. بيقول لها سيكا انت مش هتقدري تهزميني اصلا. في الوقت ده بيكون كايل ايضا كسب مباراته الثالثه، وبيقابل ريناس في نصف النهائي. وبتمشي مابل وهي بتقول لسيكا عليك الانسحاب، وبتكون مباراه نص النهائي بين ريناس وكايل هتعقد في نفس اليوم. وبيطلع سيكا يقعد مع ايفا وايمي عشان يتفرج على المباراه، وبتبدا المباراه وبيلقي ريناس على نفسه تعويذات حمايه ضد الاعين الشريره، ولكن كايل مش بيهمه وبيتجه نحو ريناس، وبيفضل ريناس يهاجم بسحره، ولكن مفيش حاجه مأثره على كايل. بيقرب منه لكن كايل بيمسكه وبيرفع كايل سيفه عشان يقتله، ولكن صافره النهايه بتنطلق معلنه ان كايل هو الفايز، وبكده كايل في النهائي. وفي الليل بيكون سيكا نايم، ولكن فجاه بيشوف بالشيكيجامي بتوعه مابل فوق سطحه وبتوجه سحر نحوه، وبتهاجم مابل مكان سيكا، لكن سيكا بيتفادى الضربه، وبتبتدي مابل تهاجمه، وسيكا بيتفادى وبيهاجم بتعويذه تقييد النبات، لكن مابل بتتفاداها وبتهاجم سيكا وبتطعنه، لكنها بتكون طعنه نسخه مزيفه منه، وبيجي من وراها وبيقول لها امشي من هنا، وبيهاجمها بسحر دفع. بيقول سيكا لنفسه هي جت هنا عشان تنهي حياتي، ومن الخطر ان اسيبها تهرب، لكن بيقاطعهم راجل بيقول لهم ايه الدوشه دي. بتستغل مابل اللحظه دي وبتهرب من المكان. بعد كده بيروح سيكا لمابل بتقول له انت جيت ورايا ليه؟ بيقول لها انا هنا عشان اتكلم معاكي. بيقول لها مش يمكن اغير رايي واسيبك تفوزي عليا لو عندك سبب مقنع. بتقول له مابل عايز تتكلم معايا بعد اللي انا لسه عاملاه. فبيرد سيكا وبيقول لها انت ما حاولتش تقتليني، انت بس حاولت تاذيني عشان ما اشاركش في البطوله. بتقول له مابل فعلا انا كنت عايزه بس اصيب 2 أو 3 من اطرافك عشان اخليك عاجز عن القتال. بتقول له انا لو قتلت بجديه ههزمك، لان في سبب مخليني عايزه اكسب وهعمل اي حاجه عشان اكسب. بتقول لسيكا كمان انسحب ارجوك عشان مش عايزه اذيك. فبيقول لها سيكا انت بديله لايمي، ومهمتك هي الانتصار وتظهري كبطله مزيفه عشان الشياطين يركزوا معاكي مش كده؟ بتقول له مابل انت كنت عارف من الاول. بيقول لها نوعا ما، لكن في سبب تاني عندك هو اللي مخليكي مصره على الفوز. وبيقول لها يمكن اسيبك تكسبي لو قلت لي السبب بتاعك. بتقول له في حاجه واحده غلط قلتها في كلامك، انا مش مهمتي ان اكسب البطوله، انا مهمتي ان اموت على ايد مبارز عين الشر عشان الشياطين تحسب البطله ماتت. بيقول سيكا لنفسه يبقى كايل جه هنا عشان السبب ده. وبتحكي مابل عن رابطه تجار روجروك واللي بتاخد العبيد اللي عندهم امكانيات وبتحولهم لمرتزقه، وان هي وكايل كانوا من العبيد دول. وبتكمل وبتقول ان الامر المهم لرابطه التجار في هذه
هذه البطوله ان كايل يفوز عشان يشهروا نفسهم، واختبار كايل كمرتزق مثالي. بتقول مابل انهم بيصنعوا المرتزق عن طريق انهم بيزرعوا سحر او لعنه في العقل، وساعتها بيتوقف المرتزق عن الشعور باي شيء وكل اللي بيطلب منه بينفذه. بتقوم رابطه التجار باخذ الاطفال العبيد وبتحطهم في مجموعات من 4 اطفال في معسكر تدريبي، بيخلوا الاطفال يتربوا سوا على حمايه بعضهم، ولكن واحد بس من كل 4 اطفال هو اللي هيتعمل له عمليه المرتزقه. وبعد العمليه بيطلبوا من المرتزق يقتل ال3 اصحابه التانيين، وبالفعل كايل قتل 2 منهم وتفضل مابل، ولكن الرابطه سابت مابل عشان تكسب لهم فلوس وتشارك في البطوله عشان تخلي كايل مشهور. بعد كده بيقول سيكا هو انت مصره على الوصول للنهائي عشان تخليه يقتلك؟ بتقول له لا، انا مش هاممني البطوله ولا الاكاديميه ولا رابطه التجار، انا كل اللي عايزاه اوصل للنهائي عشان اقتل كايل واحرره من اللعنه اللي عليه، لان كايل يبقى اخويا. وشعرها ده مجرد صبغه عشان تقلد البطله. بتقول ان كايل قال لها قبل العمليه الجراحيه انه لو تم السيطره عليه تماما وما بقاش مدرك هو بيعمل ايه عايزها تحرره من معاناته باي طريقه. وبتقول كده كده سواء انتصرت او اتهزمت فرابطه التجار هتقتلني. بيقول لها سيكا انا غيرت رايي، انا هوصل النهائي انا وههزم كايل، وان مفيش مغزى من انها تموت. بتقول مابل انت تعرف عني ايه اصلا، وان الاوان قد فات وانها كده كده هتموت. بيقول لها سيكا ارجعي للاكاديميه، فبتقول له مش هيسمحوا لي بكده. بيقول لها سيكا ما تخافيش وانا هحميكي. بتقول له هتعمل كل ده ازاي؟ بيقول لها عشان انا الاقوى. بعدها بتقول له انها هتحاربه باقوى ما لديها في قتال الغد. بنروح للقتال بين سيكا ومابل. بتكون مابل ماسكه سلاحها المعتاد مش السيف او الخنجر اللي كان معاها في المباريات اللي فاتت. بتقول له مابل انا خلاص انتهيت من التظاهر ان البطله. بيقول سيكا كده اخيرا هشوف قوتك الحقيقيه. وبعد كده بيبدا القتال بينهم. بتتحرك مابل بسرعه وبتيجي جنب سيكا وبتهاجمه، لكن سيكا بيتفادى الهجمه وبتكمل هجوم، لكن سيكا بيتنقل انيا بالشيكيجامي. بيلاحظ سيكا انها سريعه جدا على الرغم من ان الفاس بتاعتها عملاقه. بيستخدم سيكا الاندفاع الداخلي، لكن بتتفاداها مابل وبترمي سيكا بخناجر الجاذبيه. فسيكا بيعمل درع سحري وبيصد الهجوم وبيستخدم تعويذه تقييد النبات، لكن مابل بتحرر نفسها وبتيجي تهاجم سيكا، لكن فجاه وهي بتجري بتلاقي الفاس بتاعتها بقت تقيله ومش قادره تشيلها، وده لان سيكا استخدم ورقه شيكيجامي على سلاحها وخلاها اتقل 1000 مره من المعتاد. وبعدين بيستخدم تقييد زئبق النبات، واللي بتكون تعويذه تقييد اقوى من التعويذه العاديه. فبيمسك مابل وما بتقدرش تتحرك، وبيروح لها سيكا وبيرفع سلاحها اللي ما كانتش عارفه تحركه وهي مذهوله، وبيحط الفاس عليها وبيكسب النزال. بيقول لها سيكا ما تخافيش وسيبي لي امر كايل. وبكده سيكا وصل للنهائي. واخيرا بنيجي اليوم النهائي، وبيقول سيكا لكايل معلش بقى مش مابل اللي هتواجهك. فبيقول له كايل مش مشكله، هقتلك الاول وبعدين هبقى اقتلها. بيقول له سيكا عايز تقتل اختك؟ فبيرد انه امر بذلك. وبيقول له سيكا ما تخسر النزال هخليك تعتذر لها. وبيستهزأ كايل بكلامه وبيكون مفكر انه هيهزم سيكا بسهوله. وبعد كده بيبدا النزال. بيستخدم كايل العين الشريره، لكنه ما بيصيبش سيكا لان سيكا بيكون استدعى ياسو وهو ساتر من الضباب بحيث محدش يشوف سيكا هيعمل ايه. بيهاجم سيكا بتعويذه النار لكن ما بتاثرش في كايل، وبيجرب عليه تعويذه تقييد زئبق النبات، لكن برضه كايل بيحرر نفسه بسحر الجاذبيه. بعد كده كايل بيهاجم سيكا بسحر الجاذبيه، ولكن سيكا بيتصدى بالحاجز بتاعه. وبيقرر سيكا يستدعي وحش مرعب اسمه اوشوني. بيستهزأ كايل بالوحش وبيهاجمه، لكن اوشوني ما بيتاثرش ابدا، وبيهاجم اوشوني وبضربه واحده بيقدر يقضي على كايل. وبيقول سيكا اوشوني في مستوى بعيد خالص عنك، وبيقول له اوشوني انت اتسهلت معاه. بتظهر اعراض اللعنه على كايل اللي ما بيتحركش. بيحاول سيكا يعمل تعويذه العزل، لكن الحاجز بتاعه ما بيمنعش تاثير اللعنه على كايل، ولسه بيفكر هيزيل اللعنه ازاي. بيكمل كايل وبيقول له يعرف مابل انه بيعتذر لها، وبعد كده بيموت كايل. وفي اللحظه دي بيغضب سيكا وبيقول انتوا عايزين تهزموني بلعنه وانا اقوى طارد لعنات، انا هخليكم تندموا على تقليلكم من شأني. وبيبتدي سيكا يعمل تعويذه قويه جدا عشان يحيي كايل تاني، ولكن اثناء ما هو بيجهز التعويذه بتتحايل عليه يوكي انه يتوقف، وان التعويذه دي هتخليه بارز جدا. وبتفكروا ان كان وعد نفسه انه يخفي قوته في حياته الجديده، وبيفتكر سيكا نهايته في حياته القديمه. فبيتوقف سيكا وبيسمع كلام يوكي، وبتنتهي البطوله بفوز سيكا. وبيكون اخفى جثه كايل وقال لهم انه قضى عليه تماما، وبيرفض من اللجنه الانضمام للحرس الملكي. وبيكون دفن كايل وبيروح لقبر كايل مع مابل، وبيقول لها ان اخوها قال له يعتذر لها عن كل حاجه. فبتبكي مابل من الحزن على اخوها وبتقول هعمل ايه دلوقتي. فبيقول لها سيكا هتيجي معانا الاكاديميه. وبيروح مابل وسيكا عشان يقابلوا ايفا وايمي عشان ينطلقوا للاكاديميه. وبيكون سيكا اخبر ايفا وايمي باغلب اللي حصل. وبتقول ايمي لمابل قبل ما نتحرك برزيني، وبتقول لها هتخسري لو كسرت سلاحك، والمره دي السحر ممنوع من عليكي انما انا عادي استخدمه. وبيبدا القتال بينهم. بتهاجم ايمي وهي شاحنه سيفها بسحر الجاذبيه وبتكسر سيف مابل، وبتقول لها كده تعادلنا. بتقول مابل انت عايزه توصلي لايه؟ فبتقول ايمي انا سعيده انك معانا يا مابل وان هلاقي حد اتدرب معاه. وفي الاكاديميه بيروح سيكا للمديره وبيقول لها انا انقذت بطلتك المزيفه، انت راضيه دلوقتي؟ بتتفاجئ المديره وبتقول له انت فهمت الموضوع. وبيقول لها رابطه التجار اكيد باعولك مابل ومش من حقهم يطالبوا بعودتها دلوقتي. وبيقول لها انت بعتيني هناك ليه معاها؟ فبتقول المديره انا شعرت بالسوء على مابل، وان بالرغم من موهبتها الا انه باين عليها انها مر بجميع انواع اليأس، وعشان كده بعتت الولد
الورقه الرابحه بتاعتها اللي هي هتبقى سيكا، وبيقول لها انت ما فكرتيش خالص ان كان ممكن اخسر قدام كايل او حتى مابل؟ بتقول له انا عشت حياه طويله واعرف احدد قوه الشخص اللي قدامي، وبتكمل ان سلامه مابل مضمونه في الاكاديميه. بيروح سيكا لايفي وايمي ومابل، وبتكون رجعت لون شعرها الاصلي. بيكون سيكا بيدرس لمابل عشان تعدي الاختبار الورقي للقبول في الاكاديميه، وبيكون الاربعه كانت كونوا صداقات. ويا ترى ايه المغامرات اللي هيقوم بيها الاربعه؟ بتمر فتره وبيجي موعد العطله الصيفيه، بيقعد سيكا وايفا وايمي ومابل وبيتكلموا هيعملوا ايه في الاجازه الصيفيه. بيكون سيكا هيروح مملكه استيريا يحقق في موضوع التنين اللي هناك، وده لان احد المسؤولين عن الامن في المملكه طلب من والد سيكا يحقق في امر التنين، لكن والد سيكا مش فاضي، فسيكا هيروح بداله. وبيطلب سيكا من ايفا الذهاب معاه، وده لان مابل وراها دراسه وايمي اهلها في انتظارها. وبيدخل المدرسه شخص نبيل والخادمه بتاعته، وبيروح لسيكا وبنعرف انه امير مملكه استيريا واسمه سيسيليو، وبيعرف نفسه على سيكا وبيقول للامير ما كانش ليه لزوم انك تيجي، انا كنت هاجيلك بنفسي. بيقول الامير انه كان عايز يشوف اكاديميه السحر قبل ما يقابل سيكا، وبيروحوا غرفه عشان يتكلموا في تفاصيل المهمه. فبيقول الامير ان التنين عاش بسلام في استيريا مع السكان هناك لاكتر من قرن، وان التنين ساعد السكان قبل كده ضد احد الجيوش الغازيه، ولكن من العام الماضي والتنين بيتصرف بشكل غريب وبيهاجم المحاصيل والمواشي. وبيقول الامير ان الاضرار دي عاديه لكن الضرر بيزيد كل يوم. وبيسالوا سيكا هو ليه التنين عاش بسلام اصلا لحد دلوقتي مع السكان، لكن الامير بيقول له انه ما عندوش علم بالسبب. ولكن الاساطير بتقول ان التنين ده خرج من بيضه تحت رعايه المملكه، يعني البيضه فازت تحت ايدي بشريه، لكنه بيقول انه مش متاكد من صحه الاسطوره دي. وبيمشي سيكا وبتقابله مابل وايمي وبيحكي لهم على كل حاجه. وتاني يوم بيكون سيكا وايفا في العربيه اللي رايحه لمملكه استيريا. بيكون سيكا كالعاده تعبان وعنده دوار بسبب العربه، وبيتكلم مع ايفا عن المهمه. وبعد 9 ايام بيكون سيكا وايفا وصلوا لعاصمه استيريا، وبتعجب ايفا بالمكان والطبيعه الخلابه. وبيقول لهم الامير ان من اول ما التنين بدا الهجوم والجميع خايف واعمال التجاره قلت جدا، وبيعدي التنين من فوقيهم، وبيكون تنين كبير جدا لدرجه ان الناس سموه التنين الاكبر. ولكن فجاه بيتجه التنين بسرعه ناحيتهم، ولكن احد المستدعين بيستدعي نمر الحمم اللي بيبعد التنين عن المكان. بس النمر فجاه بيبص لايفا وبيهجم عليها. ايفا بتترعب وما بتعملش حاجه، لكن سيكا على الفور بيستخدم تعويذه القلعه الشفافه، ولكن طاقه نمر الحمم بتسيح الجليد، فبيتجه سيكا ناحيته بسرعه وبيكون هيدمره. ولكن بيوقفوا المستدعي قبل ما سيكا يهاجمه، وبيكون المستدعي اسمه زكت، وهو رئيس فرقه المرتزقه اللي المملكه وظفتهم عشان يقتلوا التنين. وبيجي له الامير وبيوبخه لانه كان هيأذي سيكا وايفا. بيقول له زكت ان التنين مزاجه سيء الايام اللي فاتت وبقى بيهاجم الناس. وبيسالوا سيكا انت ليه وظفت مرتزقه؟ بيتفاجئ اما بيعرف انهم هنا عشان يقتلوا التنين، وده لان التنين هو رمز المملكه، وبيحذروا من العواقب وان التنين حتى ممكن يهرب من المكان ويهاجم بلدان تانية. الكلام بيستفز زكت وبيقول خليك انت بره الموضوع ايها الطفل. فبيقول له سيكا انا سعيد انك لحقت الوحش بتاعك لان كنت هحول له رماد فورا. بيقول له ما تستدعيش وحوشك الضعيفه دي قدامي تاني. فبيغضب زكت، لكن الامير بيفضل الاشتباك بينهم وبيأمر زكت بالذهاب داخل العاصمه. بيقول لسيكا انه يخلي باله لانه مش كويس انه يستفز المرتزقه. فبيقول له سيكا انا ما قدرتش امسك نفسي لانه كان هيأذي ايفا. وبعدها بيروح لايفا اللي بتشكره على انقاذها، لكن سيكا بيشتمها وبيقول لها انا مش دايما هبقى موجود عشان احميكي، وليه ما استخدمتيش السحر؟ بتقول له انا اتفاجئت، ولكن سيكا بيقول لها انت عايزه تموتي عشان اتفاجئتي. بيقول لها هتعملي ايه لو اتحطيتي في موقف زي ده وانا مش موجود؟ بعد كده بتعتذر له ايفا وبيجي الامير وبيحاول يهديه، لكن سيكا بيقول له خليك بره الموضوع. بيقول لايفا تستخدم سحرها بعد كده لحمايه نفسها، ولو مش تقدر تحمي نفسها تهرب من المكان وتطلب المساعده، لكن ما تستسلمش بالطريقه دي تاني. بياخد ايفا ويكملوا بالعربه لداخل العاصمه، وبيكون سيكا متضايق انه وبخها، ولكن ما باليد حيله وانها لازم تتعلم. وده لان التنين بتاع سيكا في الماضي كان التهم اخو سيكا ومش عايز حاجه زي دي تحصل لايفا. في اليوم التاني بيروح سيكا وايفا للمكتبه عشان يراجعوا الوثائق اللي بتتكلم عن التنين. وبيقول سيكا ان حاجه زي دي حصلت من 150 سنه لما المملكه فقست بيضه التنين وعاش في سلام مع السكان. وظهر بعد فتره تنين ذكر واللي اتجوز مع التنينه الانثى اللي كانت موجوده في استيريا وانجبوا اطفال. لكن بعد 50 سنه اتغير اسلوب التنانين وبقوا يهاجموا المواشي وابعدوا اي بشري بيقرب منهم. وبيبرر سيكا اللي حصل انه بسبب الطاقه السحريه وانها ما كانتش كفايه لاطعام اطفال التنانين، والاطفال سابوا العرين بعد ما كبروا. وبعد 50 سنه ماتت انثى التنين وفضل الذكر بس هنا في المملكه. فبتسال ايفا امال المره دي ايه اللي خلى التنين يثور؟ فبيقول لها سيكا ده اللي لازم نعرفه، وبيقول لها انه هيطلع الجبل ويستكشف مكان التنين. بتحذره ايفا وبتقول له ان التنين قوي جدا وبتكون خايفه جدا على سيكا، لكنه بيطمنها وبيقول لها انه هيستكشف بس لكنه مش هيقاتل التنين. وبتطلب منه تيجي معاه لكنه بيرفض وبيقول لها الوضع ممكن يبقى خطير. وبيروح سيكا غرفته وبينام. وتاني يوم سيكا بيروح للامير وبيعرفه انه هيطلع الجبل، وبيطلب منه الامير انه يكون حذر، وبيودع ايفا وبينطلق الى مكان سكن التنين. بعد كده بنروح لايفا واللي بتكون واقفه مع مساعده الامير واللي بتقول لها ان سيكا شيطان، وبتقول لها انت اكيد لاحظت ان الارواح بتبعد عن سيكا وبيتجنبوه بنفس الطريقه اللي بيتجنبوا بيها الوحوش والشياطين. بترد ايفا وبتقول يمكن سيكا غريب شويه لكنه بشري. تسالها المساعده ايه اللي خلاكي متاكده ان سيكا بشري؟ فبتقول ايفا انها تعرفه من زمان وابوه هو سيد عائله لامبروس
لامبروج، فبتقول لها المساعده ان امه ممكن تكون شيطانه، فبتتوتر ايفا لكنها بتقول انها مؤمنه ان سيكا بشري. فبتقول لها المساعده اعتقادك لوحده مش كفايه ولازم تبعدي عن سيكا لانه خطير جدا، وبتطلب منها تيجي في جوله لقصر الامير. وفي الوقت ده بيكون سيكا وصل لعش التنين، ولكن التنين اول لما بيشوفه بينفس عليه النار، لكن سيكا بيعمل حاجز سحري بيمتص الهجوم، وبعد كده بيطير التنين ناحيته لكن سيكا بيتنقل وراه وبيستدعي وحش صغير اسمه كوناكي واللي بيرهق التنين، وبيستخدم عليه سيكا شبكه الحجر وبيمسك بيها التنين. وبيتجه سيكا ناحيه العش وبيلاقي ان في بيضه في العش، وده لان التنين للتكيف مع ظروف البيئه وضع بيضه، وبيحرك سيكا البيضه وبيضعها في الوضع الصحيح. وبيعرف سيكا ان قصه فأس البيضه اللي حصلت من قرون منطقيه. وبنروح لايفا واللي بتكون مع مساعده الامير واللي بتوريها القصر بتاع الامير، وبتعرف ايفا ان الامير عايز يكسب مجد لنفسه بالقضاء على التنين عشان يكون جدير بوراثه الحكم. وبنرجع لسيكا واللي بيكون صاحب التنين خلاص، وبيكون التنين سايبه يعتني بالبيضه، وسيكا حاطط شعلات ناريه حوالين البيضه عشان يوفر الجو المناسب ليها. وبنرجع لايفا وبتاخدها المساعده لمكان تواجد الامير واللي بيكون معاه ناس مهمين، وواحد منهم بيقيم سعر ايفا وبيكون ده تقييم رسمي، وبيكون معاه موظف حكومي واللي بيجهز اوراق تحرير العبيد، وبيكون ناوي يحرر ايفا عشان تبقى من مساعدين الامير. ولكن ايفا بتقول لهم انا مش عايز اتحرر، انا مبسوطه مع سيكا. وبتقول له انت هتحتاج موافقه سيكا كده كده. فبيقول لها الامير انا بامر بتجنيد جميع العبيد في المملكه واخليه يوافق غصب عنه، وبيقول لها حط بصمتك على العقد ده وبكده هتبقى حره. لكن ايفا بترفض، ولكن الامير بيطلب من حراس الامساك بايفا. بتحاول ايفا تمنعهم لكن مساعده الامير بتعمل حاجز سحري وبتمنع ايفا من استخدام السحر. بعدها بيتم الامساك بايفا، بتروح المساعده عشان تاخد بصمه ايفا، لكن فجاه بيجي سيكا وهو على ظهر التنين. بيندهش الجميع من اللي شايفينه ازاي بشري قدر يروض التنين. بيقول للجميع نكون صداقه مع التنين، وبيطلب من ايفا تروح معاه. بياخد ايفا عشان تروح معاه عند عش التنين وتاخد بالها من البيضه بسحر النار بتاعها. بتشكره ايفا على انقاذها، واول لما بيوصلوا هناك بيتعرضوا للهجوم من قبل المرتزقه، وده لان المرتزقه خدعوا الامير وكل اللي كانوا عايزين يعملوه هو سرقه البيضه. بيهاجم نمر اللهب على سيكا، لكن سيكا بيوقفه باستخدام تعويذه الاعمده الشفافه. وبيطلع زيكتو وبيقول لسيكا انا كنت هسرق البيضه وهغادر المكان على طول، ولكن دلوقتي هضطر اقتلك قبل ما امشي. وبيتحرر نمر الذهب وبيهاجم سيكا وايفا تاني، لكن المره دي ايفا بتستخدم سحر ماء قوي جدا واللي بيطير نمر اللهب بعيد، لكن زيكتا بيأمر المرتزقه بالهجوم. والمره دي سيكا بيهاجم النمر بتعويذه النيران البيضاء واللي بتمحو النمر من الوجود. بيندهش زيكتا من اللي شافه وبيقول لسيكا من تكون بالضبط، فبيرد سيكا انه اقوى ساحر في العالم واقوى طارد للارواح. بيجي التنين يدعم سيكا وبيترعب باقي المرتزقه وبيحاولوا يهربوا، لكن سيكا بيمسكهم كلهم. وبيحاول زيكتا يستخدم اقوى تعويذ عنده، لكن ايفا بتحرق كتاب التعويذ بتاعه. وبيكون سيكا مبسوط ان ايفا اتعلمت الدرس وبقت تستخدم سحرها بدون تردد وبتتخذ القرارات بنفسها. وبيسلم سيكا المرتزقه للامير واللي بيأمر بحبسهم فورا، وبيطلب من سيكا يقول كل اللي عرفه في موضوع التنين. وبيقول سيكا للامير ان التنين كان بيتصرف بشكل غريب لانه وضع بيضه، وانه عمل صداقه مع التنين لما اعتنى بالبيضه بتاعته. وبيقول الامير ان البشر بمثابه العائلات بالنسبه للتنانين، ولذلك كانوا بيساعدوا المملكه على مر العصور. وبيطلب من الامير ان المملكه تتولى الاهتمام بالتنين وتفقيس البيض، وساعتها الشعب هيبقى عائله التنين مجددا. ولكن الامير بيرفض وبيقول انه مش هيقدر يقنع النظام الامبراطوري بده، وبيطلب من سيكا انه يقتل التنين. ولكن كل اللي الامير بيكون عاوزه هو كسب المجد لنفسه، لكن سيكا بيرفض طبعا يقتل التنين. فبيطلب الامير من الحراس القبض على سيكا، وبيكون سيكا ناوي يسيره في الموضوع. لكن الامير بيحاول يتقرب من ايفا وبيقول لها انت حره الان ومش محتاجه تكوني مع سيكا، ولكن سيكا بيغضب من الامير وبيروح يبعده وبيقول له انت طفل مدلل، وبدل ما تفكر تحل الموضوع بتفكر في قتل التنين. وبتيجي مساعده الامير وبتوقفهم هما الاثنين، وبتشكر سيكا على حل موضوع التنين. وبتكون كده مهمه سيكا خلصت. وقبل ما يمشوا بتقابل المساعده ايفا وبتديها مجموعه من ارواح النور النادره كاعتذار ليها، وبتعرفها ان كونها بتعرف تستخدم سحر الارواح ده معناه انها من نسل الالف. وبيركب سيكا وايفا العربه عشان يتحركوا. بنروح لمكان تاني واللي بيكون فيه مجموعه من افراد جيش الشياطين واللي بيكونوا بيقاتلوا بعض الوحوش، وبنعرف انهم اقوياء جدا قوتهم ليس لها حدود. وبنعرف ان عندهم مهمه واحده وهي القضاء على البطل. بعد كده بنروح لسيكا في الاكاديميه وبيطلب من مابل وايمي انهم يجوا معاه قصر عائله لامبروج عشان في شخص عايز يقابلهم. وبتوصل المجموعه للقصر وبيستقبلهم اخو سيكا رفت ووالد ايفا. وكالعاده سيكا بيكون تعبان وعنده دوار بسبب التنقل، وفجاه بيجي اخوه جراي واللي بيكون مستمتع بحياته في الجيش الملكي. بيقول لسيكا انه ممتن ليه عشان خلاه يروح الجيش الملكي، ولكن بيقول له انه ما نسيش هزيمته ليه. بيقول له قاتلني دلوقتي، ولكن ايمي بتتدخل وبتقول له واجهني انا. فبيقول له سيكا واجه ايمي ولو كسبتها هواجهك. وفعلا جراي بيوافق وبيكون واثق في نفسه لدرجه انه بيواجه ايمي بسيف خشبي وهي بسيفها الحقيقي، وبيبدا القتال بينهم. وبتهاجم ايمي ولكن جراي بيصد كل هجماتها، وفي لحظه ما بيخدعها جراي وبيسقط سيفها وبيكسب هو القتال. وبيقول لسيكا دلوقتي جه دورك. سيكا بيقول له حسنا، ولكن بتيجي فتاه وبتكون اميره المملكه واسمها فيونا، وجراي بيكون المراقب بتاعها. بتقول لجراي انا متحمسه ان اشوف قتالك مع سيكا بالرغم انك مش هتكسبه. وبنعرف ان الاميره عندها قدره التنبؤ بالمستقبل، وبيسمع جراي كلامها وبينسحب من قتال سيكا. وبيندهش سيكا ان جراي سمع كلامها، وده لان سيكا ما يعرفش قوه الاميره. بيروحوا بعد كده
كلهم لغرفه داخل القصر عشان الاميره تتكلم معاهم، وبتعرفهم الاميره بنفسها وبيعرفوها بنفسهم، وبتطلب منهم الاميره انهم يرافقوها في رحلتها للعاصمه. وفي صباح اليوم التالي بيذهب سيكا وايمي وجراي مع الاميره الى العاصمه، وبتكون الاميره مبسوطه بكل حاجه في العاصمه. وبيخلص اليوم بيرجعوا للقصر، وفي الصباح التالي بتقابل ايمي سيكا وبيسالها هي رايحه فين. بتقول له انها رايحه تتدرب على المبارزه مع جراي. بتقول له ان الاميره عايزه تقابله، فبيروح لها سيكا وهناك بتقول له عن قوتها وبتحكي له كمان عن طفولتها، ولكن سيكا ما بيندهش لانه كان استنتج بالفعل قوتها دي. وبنروح لنخبه الشياطين واللي بيكونوا قضوا على مجموعه كبيره من قطاع الطرق في طريقهم للاكاديميه، وبنتعرف عن الشياطين دي. واول واحد هو مدير في الغول الاحمر الاقوى، ولوني افضل مروض وحوش، وبرسيلاريا صاحبه عين الشر، والشيطان الغول جانيس، واخيرا زورمن اللي بالاضافه لقوته العاليه الا ان عنده القدره على رؤيه وتقييم قوه الاخرين. وبنرجع للقصر وبيكون موعد رحيل جراي والاميره، وبيكون سيكا والمجموعه هيمشوا معاهم. بيكون رفت بيودعهم كلهم وبينطلق الجميع، وبتكون الاميره بتتنقل في اعداد كبيره عشان الامان. واثناء الطريق فجاه بتتعرض القوافل للهجوم من قبل قطاع الطرق، فبيسيب سيكا جراي مع الاميره وبيخرج بره القافله عشان يقاتل قطاع الطرق، وبيهاجم قطاع الطرق بالاسهم. لكن سيكا بيعمل سحابه بتمنع هجماتهم من الوصول ليه. بيتفاجئ قائد قطاع الطرق وبيقول الجميع يركزوا هجومهم على سيكا، ولكن على مين؟ سيكا بيمنع كل هجماتهم بسهوله شديده، وبيخرج جراي وباقي الجنود وبيهاجموا قطاع الطرق. وبتطلب الاميره من سيكا يمسك قطاع الطرق احياء، فبيستخدم سيكا تعويذه تقييد النبات وبيمسكهم كلهم. بتشكروا الاميره على المساعده وبياخدوا قطاع الطرق يسلموهم، وبتوصل الاميره لوجهتها وبتودع سيكا والمجموعه وبتشكرهم كلهم على الوقت اللي قضيته معاهم. بنروح بعد كده لنخبه الشياطين واللي بيكون وصلوا بالفعل بالقرب من الاكاديميه. وفي الاكاديميه بتطلب مديره الاكاديميه من سيكا انه يكون ممثل هيئه الطلاب في حفل الطلاب الجدد، وبيقبل سيكا طلبها وبيمشي سيكا من عندها. بتساله يوكي اذا كان من الصحيح انه يقبل حاجه زي دي، بيقول لها ده امر طبيعي وما تقلقش عليه. بيقول لها كمان انه هيبتدي يتعامل بشكل طبيعي اكتر ومش هيخاف من اي حد. في الوقت ده بيوصل الشياطين للاكاديميه واللي بيكونوا ناويين يقتلوا جميع الطلاب ويستدرجوا البطل ويقضوا عليه. بيخشوا الاكاديميه في مجموعات عشان يستدرجوا الطلاب من كل الاكاديميه لمنتصف الاكاديميه، ولكن اول لما بيخشوا الاكاديميه بتكون المفاجاه ضباب في كل حته. بيلمح جانيس طالبين وبيهاجمهم على الفور، لكنه بيلاقيهم اختفوا وظهر مكانهم ورقه شيكيجامي. بعد كده بنروح للوني وبرسيلاريا واللي بيلمحوا حد بيتحرك، فبيطلق لونه وحوشه عليه، ولكن بيرجعوا وايضا بيكون مفيش حد ومجرد ورقه شيكيجامي. بنروح بعد كده للغول الاحمر موديريف واللي بيتعرض للهجوم من قبل مابل، واللي بتكون فاكراه مغتال من رابطه التجار جاي عشان يقتلها، وبتبتدي القتال معاه. لكن الشيطان قوي جدا عليها ومفيش حاجه بتاثر فيه، وده لان عنده مقاومه كبيره جدا للعناصر. وبيتحرك موديريف عشان يخلص عليها، ولكن على الفور بتختفي، وده لان سيكا انقذها. وبيتجمع الشياطين وبيعرفوا ان كلهم لقوا ورق الشيكيجامي، وبيقول لهم زورمن ان الموضوع مريب ولازم يتراجعوا. ولكن قبل ما يهربوا من المكان بيسمعوا صوت مرعب من وراهم، صوت البطل سيكا واللي بيكون بيغني لهم قصيده الموت، وبيستخدم عليه زورمن عين التقييم وبيترعب على الفور. بيقول له موديريف انت باين عليك قوي للغايه، وبيتحدى سيكا للقتال، ولكن على الفور سيكا بيطير رقبته وسط دهشه ورعب باقي الشياطين. بعد كده بتنطلق برسيلاريا على سيكا وبتستخدم العين الشريره الاقوى عليه، لكن سيكا بيضحك وبيقول لها جربي تحاربي ده، وبيستدعي الثعبان الابيض واللي قوتها تكمن في نظره الشر بتاعته، وبيقضي على برسيليا في لمح البصر. وبيغضب لوني وبيستدعي الثعبان بتاعه، لكن الثعبان الابيض بيدمره، وبيحاول لوني استخدام قوته كمروض على الثعبان الابيض ولكن بدون فايده. الثعبان الابيض بياكله في لمح البصر، وبيقف زورمن مشلول في مكانه من اللي شايفه. بيقول له جانيس انه هيحاول يلهي سيكا عقبال ما زورمن يهرب، لكن زورمن بيقول له لازم تهرب انت وتعرف باقي الفريق. وهنا بيكشف زورمن لجانيس اللي شافه بعين التقييم، سيكا هو ملك الشياطين الاعظم. بيندهش جانيس من اللي سمعه. بيستخدم زورمن اقوى تعويذه عنده علشان يحاول يوفر وقت لجانيس علشان يهرب، لكن سيكا بيوقف الهجمه وبيضع على زورمن. وبيكون جانيس هرب من المكان بسحر الانتقال الاني، ولكن فجاه بيلاقي جسمه اتشق نصين. بيكون سيكا كده قضى عليهم كلهم. بتجيله مابل وبتساله عن موديريف وهي ما تعرفش حاجه عن بقيه الشياطين. بيقول لها سيكا ان موديريف مش مغتال وانما جه هنا عشان البطل، وبيقول لها انه تولى الامر بالفعل. وفي حفل الطلاب الجدد بيقتحم الحفل فرسان الديراك واللي بيكونوا جايين بامر من الماركيز جيرفل عشان يقبض على البطله اللي قتلها مبعوث الشياطين. بتقول لهم ايمي انا ما عملتش حاجه، لكن قائد الحراس بيؤمر الجنود بالقبض عليها عشان ياخدوها العاصمه. بتحاول ايفا ومابل يتدخلوا لكن سيكا بيمنعهم. بيقول لايمي انت بريئه واكيد هيطلقوا سراحك سريعا، وبيمشي الجنود ومعاهم ايمي. بيروح سيكا عند مديره الاكاديميه واللي بتقول له ان ايمي متهمه بقتل مبعوث الشياطين، وبتاكد له ان الشياطين دخلوا الاكاديميه بالفعل لكنها مش عارفه مين اللي اتعامل معاهم. بيقول لها سيكا تقريبا الامبراطوريه بتدور على حجه لقتل البطل، وانه عايز يعرف ليه الامبراطوريه عايزه تخلص من البطل. فبتقول المديره ان دي امور سياسيه معقده، وبتقول له كمان انها بتضغط على البلاط الملكي عشان يطلقوا سراح ايمي. بتقول له كل اللي عليك الانتظار، وبتحذره انه يعمل حاجه متهوره، وبيستهزأ سيكا بكلامها. بيقول لها يا ترى ضغطك على البلاط الملكي هينقذ ايمي قبل ما يتم قتلها؟ بيسأل المديره هو انت متاكده انك هتقدري تنقذيها؟ وبيعتذر لها سيكا عن وقاحته
وبيمشي بعد كده وبيسيبها وبيطلع لايفا ومابل وبيقول لهم انهم يتركوا الموضوع للمديره وهي هتتولى الامر وبيسيبهم وبيمشي. وفي الغابه بيستدعي سيكا تنين وميزوتشي واللي بيكون خارج عن السيطره، لكن المره دي سيكا بيفرض سيطرته عليه وبيتحكم فيه كليا وبتحذر يوكي سيكا من عواقب اللي بيعمله، لكن سيكا بيكون في قمه غضبه وما بيسمعش كلامها. بيركب تنين وبيتحرك ناحيه القصر المسجونه فيه ايمي. بيوصل سيكا عند القصر وهناك بيطلق مئات اوراق الشيكيجامي واللي بيوروا له كل حاجه في القصر وبيعرف ايمي محبوسه فين بالظبط. وبينزل سيكا ومباشره بيطلق الجند الانذار. بيجي الجنود من كل حته بيحاوطوا سيكا بيطلقوا عليه السهام، لكن سيكا بيستخدم العاصفه وبيمنع كل هجماتهم. بيهاجمهم سيكا بحجر كبير جدا واللي بيدمرهم كلهم. بيخش جوه ساحه القصر وبيلاقي هناك جنود اكتر واكتر. بيقول لهم افسحوا الطريق والا هقتلكم، لكنهم بيهاجموا سيكا. سيكا بيتفادى سهامهم وبيستخدم عليهم النيران البيضاء وبيقضي على كتير منهم. بيستدعي وحش المنجل الدموي واللي في ثواني بيمحي الجنود. وبيستمر سيكا في قتل الجنود لحد اخر واحد منهم. وبينزل بعد كده عند ايمي وبيحررها، ولكن ايمي بتقول له ما كانش ينفع تيجي انت كده، هتسبب لنفسك ولعائلتك مشاكل وانه اكيد هيطلقوا سراحها قريب. لكن سيكا بيقول لها ده مستحيل لانك البطله وعمرهم ما هيسيبوكي لانهم خايفين من قوتك. وبيلمح سيكا شخص بيقرب منهم فبيرمي عليه تعويذه لكنه بيصدها، والشخص ده بيكون جري اخوه. ومن وراه بتيجي الاميره فيونا. بيقول لها سيكا انت هتشرحي لي ايه اللي بيحصل بالظبط ولا هتبعتي مجموعه من الجنود الضعفاء لقتالي؟ فبتقول له الجنود اللي معايا دول بيراقبوا بس. بيسالها سيكا ايه اللي جابها هنا، فبتقول له انا جايه عشان اجاوب عن الاسئله. فبيقول لها ايه سبب رغبه الامبراطور في القضاء على البطله؟ فبتقول له ان البطله وحدها عندها القدره على بدء حرب جديده بمجرد تواجدها، مع ان الان محدش عايز حرب لا البشر ولا الشياطين، وعشان كده الشياطين كانت بتهاجم البطله عشان ينهوا وجودها ومفيش حرب ضدهم تحصل. بتقول له انها عارفه ان ايمي ضعيفه وعمرها ما هتوصل لقوه البطله السابقه. فبيسالها سيكا عن السبب، فبتقول له ان وجودك يا سيكا هو السبب، لان البطل مستواه بيتطور لما بيتغلب على محن صعبه جدا وانت عمرك ما هتسيبها تواجه اعداء اقوياء. وبتطلب فيونا منه انه يسيب ايمي ويهرب من المكان وهي هتستخدم كل سلطتها في ضمان سلامه ايمي، لكن سيكا بيرفض رفض تام. فبتطلب الاميره من جري انه يخلي الحراس يمشوا. بتودي سيكا وايمي للعربه عشان يسيبوا المكان ويهربوا من الامبراطوريه. بيتوجهوا لمدينه راكنا الحره. بيشكروا فيونا وبيستخدم سيكا تعويذه قويه عشان يعالج كل الجنود اللي قضى عليهم. وبيودعوا فيونا وبينطلق سيكا وايمي على مدينه راكنا. بيكون كده سيكا وايمي اتطردوا من الاكاديميه وبيوصلوا مدينه راكنا وبيقابلوا ايفا ومابل عشان يبداوا حياتهم كمغامرين. وهنا بتنتهي حكايه البطل سيكا اللي اكتشفنا في النهايه انه ملك الشياطين الاعظم. واحداث الانمي تقريبا لسه مكمله، لو في موسم تاني هنلخصه على طول. لو عجبك الملخص ما تنساش تدوس لايك وتشترك في القناه وقولنا في التعليقات ايه اكتر حاجه عجبتك في الملخص. وفي النهايه ما تنساش صلي على النبي. اشوفكم في حكايه جديده والسلام.